بسم الله الرحمن الرحيم. نزيدو نكملو في لادريساج اي بي. الان غادي نهضرو على لي سو ريزو. لي سو ريزو في لي سو ريزو عندنا مثلا يعطينا ان ادريس اي بي مثلا 10.10.0.0 يعطيني هاد لادريس ويقول لي مثلا راني باغي ندير مثلا باغي نقسم هاد لادريس على باغي ندير فيها مثلا جو نسي با نقول مثلا باغي ندير فيها 30 سو ريزو. اوكي سي با سامبل. حنا واش عندنا؟ هادي سين كلاس ا، هادي سين كلاس ا. الكلاس ا عندها الماسك اللي هو 255.0.0.0. هذا واش يعني الماسك؟ يعني باللي راني نلقى هنايا 255 واش يكافئها في لادريس اي بي، تكافئها 10. هذا يعني انه 10 ما غاديش نخرب فيها، 10 ما تمشيهاش تبقى كيما راه بوان. هو شحال قال لي؟ 30 سو ريزو. 30 سو ريزو. انا واش ندير 2 بويسونس ان بحيث نلقى عدد يكون سوبيريور ا 30. نبدا نسيي سوبيريور يقال 30. ندير مثلا 2 بويسونس 2. 2 بويسونس 2 شحال تعطيني؟ 4. 4 ني با سوبيريور ا 30. هاي نعوض هنا ندير 2 بويسونس 0 supérieur à 30. C'est faux. 2 puissance 1 supérieur à 30. C'est faux. 2 puissance 2 supérieur à 30. C'est faux. هذه تعطيني 1، هذه تعطيني 2، هذه تعطيني 4. 2 puissance 3 supérieur à 30. C'est faux. تعطيني 8. 2 puissance 4 supérieur à 30. C'est faux. تعطيني 16. Mais 2 puissance 5 supérieur à 30. C'est juste, puisqu'il me donne 32. Et 32 supérieur à 30. Donc, الآن شحال لقيته؟ n égale 5. n égale 5 معناها اني ريزيرفي 5 بيت. شوف معايا هنا، شوف قلنا هاد لابارتي ما نخربش فيها. هنا شوف ندير 1 2 3 4 5. هاد لابارتي بور لي سو ريزو. حنا واش قلنا في لادريس اي بي هاد لابارتي فيها 8 بيت وهادي 8 بيت وهادي 8 بيت. دونك انا شحال راني داير؟ 1 2 3 4 5، درت 5 بيت. نكملهم 6 7 8 بوان 1 2 3 4 5 6 7 8 بوان 1 2 3 4 5 6 7 8. في هاد الحالة ريزيرفيت 5 بيت بور لي سو ريزو. لو كان يعطيني ان كيسيون يقول لي شحال نقدروا نديرو من سو ريزو، في هذه الحاله نقدروا نديرو 32 سو ريزو او ماكسيموم. لو كان يقول لي شحال نقدروا نديرو من ماشين في كل سو ريزو، combien on peut avoir des machines dans chaque sous-réseau. Dans chaque sous-réseau. ايوا شحال نقدر نشوف شحال نقدر نلقى من ماشينه في كل سوريزو. واش ندير انا؟ نحسب شحال راه باقي لي بيت. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. شحال نقدر نشوف من ماشينه يساوي 2 بويسونس 19 موان 2 وتساوي. سي بون. نعاود ريزيرفيت 5 بيت بور لي سوريزو، الباقي نخليه بور لي ماشين. شحال بقى لي؟ هادي 8 ودي 8 سيتي 16 افيك لي 3 اون تروف 19. سي بون.
النتيجة لقيناها 524,286. سي بون. من بعد مثلا نبغو نشوفو مثلا لو ديكوباج. دونك لو بروميي سوريزو واش هو؟ لو بروميي سوريزو هو نفسه هذا، نبداو من الزيرو. صافي دير واش يجيك هنا 10 بوان. هذا اذا قعد كيما هو صح، معليش، 1 2 3 4 5 6 7 8 0 0. اوكي، هذا لو بروميي سوريزو. سي بون صح. من بعد لو دوزيام سوريزو. لو دوزيام سوريزو واش ندير؟ نجي لهنا ندير 1، نجي لهنا وندير 1، تسمى كيما هكا. هادو لي 4 بيت نتاوعي نزيد هنا 1. هذا لو دوزيام سوريزو. من بعد نزيد نكمل لي بيت نتاوعي اللي هما 3، ومن بعد هادو راهم دي 0 وهذا راه دي 0. سي بون. هادي راهي في البينار، نحولها للديسيمال. شحال تعطيني؟ هنايا 2 بويسونس 0 2 بويسونس 1 2 بويسونس 2 2 بويسونس 3. دير تعطيني 10.8.0.0. سي بون. سينو اللي ما قبضش هاد العفسي يحول هاد العدد كامل للبينار، للديسيمال. راه في البينار يحولها للديسيمال صح. لو تروازيام سوريزو. هاد العدد واش هو؟ 1 اون ديسيمال في العشري صح. يجي موراه 10 هي 2. هذا 0 1 2. دونك انا واش ندير؟ 10.00010 ومن بعد 3 0 ومن بعد 0 0. ونجي هنا نحسب 2 بويسونس 0 2 بويسونس 1 2 بويسونس 3 2 بويسونس 0 2 بويسونس 1 2 بويسونس 2 2 بويسونس 3 2 بويسونس 4. يعطيني 10.16.0.0. راح نشوفو بلي راه يزيد بالويت صح. لو كان يقولنا مثلا في بعض التمارين واش تجي يقول لك كالي لا كالي لادريس دو لا بروميير ماشين دي سوريزون نيميرو 3. مثلا هاد لو سوريزون نبغي نجبد له لادريس دو لا بروميير ماشين، لادريس دو لا ديرنيير ماشين اي لادريس دو ديفيزيون. سي بون. اوكي نبدا. L'adresse de la première machine, on a dit que la partie elle est réservée pour les sous-réseaux, la partie elle est réservée pour les machines. Donc, أنا كي نبغي نعرف لا بروميير ماشين، هاد لا بارتي نتاع لي سوريزو ما نخربش فيها. كيما هنايا راه عندها هاد لا بارتي نتاعها 1 2 3 4 5، عندها هاد لا بارتي بليتو، عندها هاد لا بارتي اللي هي 5 بيت. من بعد نبدا نخرب من هنا. دونك لا بروميير ماشين واش فيها؟ هنا عندك 10 3 0 1 0. هادي تاع لي سوريزو. دروك نمشي لابارتي تاع لي ماشين 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. اوكي، بغيت نعرف لادريس تاع لا بروميير ماشين. نجي لهنا للتالي وندير 1. شنو كنت كاتب 0 رديته 1. دونك واش تولي عندي؟ تولي عندي 10.8.16.0.1. لو كان يقول لي لا ديرنيير ماشين، لا ديرنيير ماشين واش ندير؟ كي العاده 10 نخربش فيها. عندي لابارت نتاع لي سوريزو ما نخربش فيها. واش يبقى لي؟ راح نشوفو هنايا هاد لي زيرو اللي راهم باقيين. واش نديرو؟ كاع نديرهم 1 ما عدا التالي نديرهم دي 0.
شحال باقي لي مزيرو هنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. انا ندير 18 ان 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. عفوا نسيت لي. 1 2 3 4 5 6 7 8. بون. اوكي هنا يجي لو بوان هذا نتاعي هنا يجي، ومن بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 هنا يجي لو بوان. نسيتهم معليش. هادي واش تساوي؟ قلنا لا ديرنيير ماشين التالي يجي فيه زيرو، التالي يجي فيه زيرو. 1 2 3 4 5 6 و هنايا قلنا البقية قاع نردوهم ديزان، ما عدا التالي نردوه زيرو، ومن بعد نحولوها للديسيمال ونلقاو النتيجة. من بعد تبقى هذه لادريس دو لا بروميير ماشين، لادريس دو لا ديرنيير ماشين، لادريس دو ديفيزيون، لادريس دو ديفيزيون ندير كلش ان، نخلي غير لابارتي نتاع لي سوريزو اللي هي 10.1 2 3 10 ياك، يبقى عندي 3 زان، من بعد 8 1، من بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 كيما هذه هي لادريس دو ديفيزيون. من بعد يبقى علينا نحولوها للديسيمال بيسك راهي دوكا في البينار، وهذا نخليها لكم نتوما ديروها. ولهنا نحبس ان شاء الله، والخطره الجايه نزيدو تمرين على لي سوريزو.